السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي مساء الخير، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا بصحة جيدة. حبيباتي جيتكم فيديو جديد واللي هو قندورة البيضاء، كي نقولوا حنايا نقولوا زعما البيضاء القسنطينية اللي تلبسها العروس تخرج بها من دار باباها ولا تبدا بها تصديرتها. هذه هي بكري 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 كانوا العرايس يخرجوا بالقندورة البيضاء من ديار باباهم، دوكا ولاو يخرجوا ب les robes. المهم حبيباتي هذه القندوره راهي perlage، ما نقولكمش perlage sec وما نقولكمش شامسه، راهي قندوره طرز و perlage. درناها مزج بين قندوره الشامسه وقندوره الطرز، وبازينا عليها الطرز وبازينا عليها ال perlage باش تجي قندوره chargée، باش مولاتها ما تزيدش دير قندوره بيضاء واحدة اخرى وتلبس هذه في العوض اللي تلبس قندوره طرز وقندوره بيضاء تلبس هادو مع بعضها هكذا. حبيباتي المهم انا راح نعت لكم دوكا اجزاء من هاد القندوره، نعت لكم واش خدمت فيهم. كي تعود عندكم ورده كيما هكذا كيفاش تتعاملوا معاها، كي تعود عندكم ريشه كيما هكا كيفاش تتعاملوا معاها، وقداش حاجة اللي وصلت لحد الان تاع la vidéo مازالت ما حطتش ال j'aime. نقول لك حبيباتي حطوا ال j'aime باش يطلع لنا الفيديو. اللي حبت تشارك في الدورة التعليمية عن بعد تعليم جميع تقنيات الكاسي المبتدئات مستوى أول والمحترفات مستوى ثاني، مرحبا بكم. تواصل عبر الواتساب 06 64 62 19 60. اللي ما هزتش ال numéro حنخليه لكم في اول تعليق مثبت. التواصل عبر الواتساب، حبيتو تكومونديو رشمه، حبيتو تدخلوا في الدورة، حبيتو تكومونديو قندوره، اي حاجة مرحبا بكم عبر الواتساب. اللي ما عندهاش واتساب تتواصل عبر الانستغرام ام عبد الرحمن perlage ام عبدو، نفس ال photo profil تاع la chaîne، الفيسبوك ام عبد الرحمن هكذا حبيباتي. المهم تلقاو نفس ال photo profil تاع la chaîne تاعي. ومرحبا بالجميع. هنا كما راكم تشوفوا البنات الصباح راني حطيت هذا في الانستغرام وفي الفيسبوك هذا السمسم اللي راهو متوفر عنده حاليا، ماهوش متوفر هذا السمسم خلاص، كاين غير العنق حمام متوفر حاليا عند بابي، ومتوفر عند الاخر عند باسم، وفي زوج راهم في الطريق الجديدة. شوفوا حبيباتي كيفاش عمرتها، ما حذفت لكم ولا جزء في القندوره، ما حذفت لكم ولا جزء في الورده. شوفوا كيفاش جات، درت مزج بين الاخر العنق حمام درته هو الاول، ودرت ال clair هو الفوق. كما شفتوا الورده ديما تجي لداخل foncé وتولي clair هكذا حبيباتي. المهم انا حاولت نديرها لكم 3D. هنا شوفوا كيفاش عمرت، وحده دربوكه وحده كريستال، وحده دربوكه وحده كريستال، كاين اللي درت فيه ال cassé، كل حاجة كيفاه. المهم نتوما كملوا الفيديو للاخير باش تشوفوا كيفاش جات القندوره وتشوفوا باقي التقنيات. هذا مكان طريقة سهلة مهلة. اللي وصلت معنا لحد الان وما زلت ما حطيتش ال j'aime، نقول لك حبيبتي تفضلي حطي ال j'aime، وما تنساوناش البنات بتعليق محفز من عندكم، لعل وعسى راح يخلي الفيديو يطلع. العائلة تاعنا راهي كبرت الحمد لله، رانا في 100 K، 102 K رانا الحمد لله. شوفوا هنا البنات خدمت ب5 cassé ووحدة كريستالة باش تجيني bombée voilà. المهم انا كي تجيني القندوره راني نحط قدامي السلعة ونبدا نبدع، راني ما عندي حتى فكرة كي نبدا في القندوره، بصح من بعد الحمد لله يجيوني الافكار وحدهم ونخرج ولا شتت تكون طرزه باشعه وطرزه مدايره ونخرج منها حاجة ما شاء الله، فهمتوني؟ شوفوا هنا تاني وسي خرجت لها شوية، قلت لكم باش نبازيو على ال perlage وفي نفس الوقت قندوره مطروزه، فهمتوني؟ c'est pour ça انا تلقاوني نخرج شوية على الطرز باش القندوره تولي مبازيه طرز و perlage. هنا هادي بما ان l'espace هذا راهو صغير بزاف، حاولت ندير له هاد النوع من les pierres. بالنسبة للبنات اللي راهم يقولوا ام عبد الرحمن انت راكي تخلطي وتجلطي في les couleurs، يا حبيباتي راح نحملكم على باب الجد، ورايحه نهضر معكم بكل تواضع وما نخمج فمي ما والو، نجاوبكم بطريقتكم. قلتوا لي تخمجي في les couleurs وتغنجقي في les couleurs وما على باليش واش وتحصلي في les clientes. يا حبيباتي فهموني، انا دوكا زعما هذه la cliente ماهيش قانعه بهادو les couleurs وانا نحطهم لها، هاي يقولوا هاي ترجع لي الخدمة ونولي خاسرة، باينة باللي هي اللي قالت لي ديري لي وديري لي وحطي لي. احنا اصلا هنايا في الشرق رانا مشهورين ب les couleurs، يكذب عليك راني قاعدة نخدم les couleurs claires، راكم لاحظتوا في الكراكوات وفي الاخر راني نحط les couleurs claires. اللي متبعيني في يومياتي على الفيسبوك في ستوريات تاعي راني ندير les couleurs claires. Par exemple غير les couleurs بلدي، بصح لا غالب حنا هنايا في الشرق راهم يبازيو على les couleurs، surtout في القندوره البيضاء. الله غالب، تما اللي راهي متبعتني من الجزائر ولا راح تجيها زعما القندوره bizarre ويجوها les couleurs bizarres، نقول لك حبيبتي حنا نلبسو كيما هكذا، نلبسو les couleurs. الله غالب، كل واحد يلبس كيما يحب. هنايا كيما راكم تشوفوا راني قاعدة ندير في الكاسي، وهنايا راني حطيت لها العدس باش تجي تبرق. هنايا راني حطيت 5 كاسي ووحده عدسة. وهنا راح ندير الفيغ. على بالي بلي راح نشبعوا بكاع على هاد القندوره parce que فيها les couleurs بزاف، بصح والله غير خرجت تهبل مع الاخر، ومولاتها شبعت بيها فرحه وعجبتها. ونقول لك ربي يتم لك حبيبتي ان شاء الله الا شتي دوكا قندورتك، parce que عندها بزاف من اللي درتها لها، وهذا وين الحق دارت الفيديو. المهم قلت لك حبيبتي ان شاء الله تكوني لبستيها وفرحتي بيها وجاتك على حسابك وعجبتك وجاتك في كلش مليحة مليحة، وعقبال للذريه الصالحة ولصالح الحال حبيبتي. وهذا مكان ادعي للصحة ولهنا، هذا مكان. اما كلش راهو فاني، القندوره راهي راح يجي الوقت وترشى، وقدام حاجة راح ترشى، ادعي للصحة ولهنا، هذاك مكان. شوفوا هنا البنات، تحبوا تهزوا الاخر بيديكم، تحبوا تهزوا بالصحن كيما نهز انا، كيما تحبوا. انا هنايا كي يبدا ينقص لي الخيط شوية نبدا نهز بالحبه. هنا راني نبيت طريقه تبييت الخيط، الناس اللي كوموندات عليا القرقاف وما عرفوش يبيتوا الخيط، هذه هي طريقه تبييت الخيط، هذه الطريقة الصحيحة لتبييت الخيط. تدخلي الخيط في الخدمة تاعك، تخليه 3 خطرات 4 خطرات. كاينه اللي تقول لي انا نخاف ام عبد الرحمن الخيط يدير يسنسر. كيفاش يسنسر يا حبيبتي؟ الخيط خيطكم ما تقطعيش ما يستنسرش. انا دوكا راني في المجال هذا 15 سنة، فايت 15 سنة، jamais وحده قالت لي تسنسرت خدمة ولا كش حاجة. هنايا حطيت كريستاله في العنق حمام، كريستاله في ال rose clair، ووحده خاتم. هذا مكان. وهاي الطريقة تاني، هاني بيت الخيط هنايا. هنا راح ندير الطريقة تاع تلصيق les strass. كما راكم تشوفوا les strass نحكموا بين كل زوج وحده باش يجينا مليح. La couleur البنات درتها لها في doré، انا لا اغلبية تاع les strass نديرو في doré. هنا كما راكم تشوفوا راني قاعدة نمشي les strass حبه بحبه. هنايا كما راكم تشوفوا نكملوا les strass تاعنا ونشوفوا القندوره كيفاش جات وواجده. جات ما شاء الله، انا عجبتني. زيدوا نتوما اعطوني رايكم في التعليقات، ورايحه نتقبل الانتقادات تاعكم على اي حاجة ما عجبتكمش في la vidéo. قولوا لي اي حاجة عجبتكم، قولوا لي كلش البنات، نحتاجكم كامل ديروا لي les commentaires، سواء ايجابي سواء سلبي. مرحبا بالجميع. هنا نقصوا الخيط، شوفوا هذا مكان. هنا تاني راني جاني شوية vide نعمرو، وانا نموت البنات نعمر ال vide، انا ما نحبش نخلي حتى بلاصة فارغة، نحب نعمر، ما على باليش علاه. Malgré que كاين بزاف عرايس يقولوا لي ام عبد الرحمن خدمي لنا قد ميزانيتنا، وانا ما نقدرش، نحب نزيد نزيد نزيد، ما على باليش علاه. شوفوا البنات هنا كيفاش جات مشرجيه من بعيد، ما تبانش خلاص مطروزه، تبان قندوره perlage. الله الله. شوفوا البنات الطرزه خليناها، كاين اللي يقولوا لي ام عبد الرحمن تدرقي الطرزه، ما درقت حتى طرزه، ها هي الطرزه باينة، فقط اني درت اللمسة تاعي تاع ال perlage، عمرت ساير داير، عمرتها من داخل من برا من كلش. هذا مكان. شوفوا كيفاش جات، هام les couleurs كيفاش جاو. كيما قلت لكم هنا في الشرق راهم يحبوا القندوره البيضاء ب les couleurs بكل، les couleurs اللي خلق ربي يحبوا يحطوه في القندوره البيضاء، فهمتوا؟ هذه هي، وهذا مكان، وهذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، وهذه هي القندوره تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا من la vidéo. نتوما كملوا الفيديو للاخير، وانا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ليلتكم سعيدة والسلام عليكم.